سيدي ومولاي ومالك الدين يا من بيدي ناصيتي يا غليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا رب أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مغبورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واغدا وحالي في خدمتك سرمدا.